عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ أمين عبد الحسيب الضريبي. هنتكلم مشروعنا النهاردة عن لعبة التفاح. يلا نشوف هنلعب ازاي. أول حاجة هنبدأ نختار الخلفية المناسبة، choose a backdrop، ونختار الخلفية blue sky، وبعدين هختار شخصيات الكائنات بتاعتي. أول كائن معايا هيبقى شخصية، هختار أبي وهنشوف هنعمل بيها ايه. تاني كائن معايا هناخد السلة اللي احنا هنلم فيها التفاح، البول، هنظبط الأماكن دلوقتي. بعدين هاخد كمان سبرايت، واخد الفود، واخد الأبل. تمام، دي كده المكونات بتاعة اللعبة بتاعتنا. طيب هناخد أبي، نظبط أبي كده المكان بتاعها كده، وبعدين هنظبط الأماكن هنا. ماشي، التفاحة حجمها بزيادة خالص، هنخليها مثلا وليكن 50%، السايز 50. تمام كده. طيب هنا ابي هتبدأ ان هي تقول التعليمات اللي هتلعب او اللي اللعبة هتشتغل عن طريقها، وبناء عليها هنبدأ التفاح يسقط من فوق وهكذا. طيب انا هيبقى عندي اكتر من تفاحة، ممكن ندرج اكتر من تفاحة، وهشوف اللعبة بتاعتي انا ممكن اعملها باكتر من طريقة. النهاردة هناخد الطريقة الاولى اللي التفاح هيبدأ ينزل، وهنبدأ ناخده بالايه البول او السلة دي، وهحط من ضمن التفاح تفاحة كمان سودة، بحيث ان هي لو نزلت تتوقف اللعبة او اخسر الايه اللعبة. يلا بينا نبدأ. اول حاجة انا هبدأ بابي عشان تقول التعليمات. طبعا في هنا عندي لابي كاستمز مجموعة من المظاهر، انا مثلا هخليني عند المظهر اللي هو الاخير ده او احذفه. عندي 3 مظاهر بس. طب تعالوا يلا نبدأ مع بعض بسرعة. هنبدأ هنا نقول له لما ابدأ نختار الحدث المناسب الاول event. لما اضغط على علم، ايه اللي يحصل؟ انا عاوز ان الكائن بتاعي ده يظهر اللي هو ابي، يبقى هدخل في اللوكس، ومعنى ان انا اختار اظهار يبقى معنى كده ان هو هيختفي اكيد، لان هي هتقول التعليمات وبعد كده هتبدا اللعبه تشتغل. طيب وبعد كده هنبدا نختار اللي هو سويتش كاستم، المظهر الهون اللي انا عاوزه تظهر بيه، وليكن المظهر الاولاني. يبقى اول ما تبدا انا عاوز تبدا بالمظهر ايه، ابي ايه. طيب هتبدا هنا ابي تبدا تشرح لهم اللعبه، ونبدا هنا نقول مثلا اهلا اصحابي، او حسب ما انا عاوز اقول لهم مثلا اهلا اصحابي او اصدقائي، انا الطالب فلان الفلاني وايه، وهبدا لعبه كذا معاكم. يعني هنشوف هنكتب ايه. اقول لها حولي للنكست كاستم المظهر الجديد، وبعدين انزل سي كمان، واكتب له مثلا هنا اذا لمست القنبله او التفاحه السوداء، اذا لمست التفاحه السوداء او لمست التفاحه السوداء سوف تخسر وتتوقف اللعبة. نحط هنا 5، وبعدين اعمل دبليكيت لنفس البلوكس هنا، وهقوله هنا يتم اللعب من خلال الأسهم أو السهم الأيمن والسهم الأيسر، أو الاتجاه الأيمن والاتجاه الأيسر، يعني زي ما انت تكتب اتجاه، وهنا اعمل اتجاه. تمام كده. طيب اقول له نيكست كاستم لو انا عاوز، مش عاوز اقول له نيكست كاستم بقى كفايه كده. هبدا اروح جاي على طول، لانه هنا هياخد وقت اصلا كده كتير. فهاجي هنا اقول له انا قلت هنا التعليمات في الامر سي. طبعا كنا ممكن ناخد الامر ساوند ونعمل ايه بلاي ساوند ونسجل. هنا هيا اصحابي نلعب، اذا لمست التفاح السود سوف تخسر اللعبة، يتم اللعب من خلال الاتجاه الايمن والاتجاه الايسر، سوف تضاف لكم النقاط عند التقاط التفاح، هيا بنا نبدأ اللعب. طيب هي قالت كده التعليمات وخلصت التعليمات، يبقى نيجي هنا في اللوكس ونقولها بعد ما تخلص الحكاية دي كلها تعمل ايه اختفاء او هاي. طيب قبل ما ابدا انقل على الكائن التاني، انا هنا عاوز اشوف البنت ابي ديت اتكلمت او قاعده تقول كم التعليمات ديت في قد ايه. ادي 5 ثواني و5 يبقى ده 10،
15 20 25 ثانيه. طب هيفيدني في حاجه؟ او اقول له هنا اول ما ادخل هنا في البول، اجي اقول له بص اول ما ابدا لعب انا عاوزك تختفي. ليه؟ لان انا مش عاوز حاجه تظهر خالص في اللعبه غير ابي فقط. طب وتختفي لايه؟ لوجتين، اه للمده اللي ابي اتكلمتها او قعدت تتكلمها اللي هي 25 ثانيه، وممكن ان انا ازود ثانيه من عندي مفيش مشكله يبقى لمده 26 ثانيه، وبعد ال 26 ثانيه ان انت تظهر. اه تمام. طيب نفس الكود ده عمل دبليكيت واروح اوديه على التفاح، يبقى برضو نفس الحكايه في التفاحه، الكود هو هيبقى ايه موجود. ده ايه كل الادوات، يبقى حتى لما اجي اضغط على العلم هبص ما عادش موجود ولا البول ولا التفاح. طيب نبدا نتكلم في البول. البول دي انا هتحكم فيها وهلعب بيها، وانا اتفقت ابي جالت ان احنا هنحركها من خلال الاتجاهات او الاسهم. يبقى هنيجي هنا ونقول له وين سبيس كي بريست. لما اضغط على الزر، احنا مش قلنا المسافه، احنا قلنا هنشتغل بالاتجاهات. عند الرايت وهناخد من دي دبليكيت او مضافه واخليها الليفت. طيب المفروض السله بتاعتي هتطير هتطلع فوق؟ لا، امال هتمشي ايه؟ يمين يا شمال بس. تمام كده. وبالتالي هنا هنيجي ندخل في الموشن او في اوامر الحركه، وهنختار الامر اللي اسمه شينج اكس. شينج اكس لما بتبقى يمين تبقى موجب، لما هتبقى هي يسار هتبقى القيمه بالسالب. تعملها اي قيمه مفيش مشكله، ويفضل طبعا القيمتين يكونوا نفس العدد، بحيث ان اللي انت الامر اللي يطلع بالموجب يبدا يرجع بايه بنفس القيمه بتاعته السالب. تمام. طيب هنا كده هتخلص ابي الكلام بتاعها. هنا هي كانت يتم اللعب من خلال الاتجاه الايمن والاتجاه الايسر، سوف تضاف هنا بتقول لي ان انا هضيف لك النقاط، ومعنى ان انا هضيف نقاط يبقى معنى كده ان انا هحتاج ان انا اضيف عندي متغير او الفاريبل. طيب نبدا بس نجرب الاول. ادي الايه السله بتاعتها هي شغاله معايا مفيش اي مشكله، بتروح يمين وشمال. طيب هندخل هنا في الفاريبل بالمره ونقول هنا ميك ا فاريبل، وهنعمل متغير باسم النقاط او سكور او زي ما انت عاوز تسميه. هسمي النقاط واقول له اوكي. طبعا مجرد ما بيبدا ينزل معاك المتغير انت بتسحب تضغط عليه بالزر الايسر كده وتسحبه وتحطه في المكان المناسب ليك على حسب المكان اللي انت عاوزه، مفيش اي مشكله. تمام. طيب كده ده بالنسبه للبول. هنبدا ندخل في الكود بتاع الابل او التفاح. هنا اولا انا عاوز احرك التفاحه. طيب واحرك التفاحه منين؟ هل كل مره تنزل من هنا ولا تنزل من هنا ولا من هنا ولا تنزل كل مره بحته شكل؟ انا عاوزها كل مره تنزل بشكل ايه مختلف او من مكان مختلف. وبالتالي هندخل في الامر اللي خاص بالحركه اللي هو الموشن، واختار الامر كوتو راندوم بوزيشن. وبالتالي كده بس كده التفاحه وهي نازله هتنزل ممكن تنزل من الجنب او كده. تمام. فهقول له لا، ده انا عاوز دايما التفاحه تيجي من اقصى مكان، مش عاوزه تيجي من هنا، مش عاوزه تيجي من جنب ابي هنا كده، ولا تيجي من الناحيه الثانيه كده لا، او ابص الاقيها طالعه من النص هنا لا، انا عاوزها تيجي من اعلى منطقه وليكن اللي هي 180 فوق. وبالتالي هاجي اقول له هنا ست اكس، خلي ست واي، اسف واي اللي هي احداث الصاد، ست واي بمقدار كام؟ 180 اللي هي من اعلى نقطه. وبالتالي انا عاوز ان قيمه التفاحه دي تبدا من ايه؟ من اكبر نقطه او من اعلى نقطه. طيب بعد كده انا عاوز اقول ان هي المفروض ان تنزل التفاحه لعند هنا. وبالتالي احنا لو جينا نبص كده على شكل وهمي كده معايا، هنضيف كده خلفيه وهميه بس لحظه نبص على حاجه مهمه فيها. هنا هو عامل لي البرنامج عامل لي الاحداثيات اللي احنا بنشتغل عليها. هنا اللعبه بتاعت سكات او برنامج سكات كله شغال على اللي هو الخط الصيني والصادي، خط الاعداد. هنا انا عندي واي اهوت بالموجب، وطالما انا هنزل لتحت كده التفاحه هتنزل لتحت كده يبقى هتنزل بالسالب، زي ما هنا عندي الاتجاه اللي هو اكس بالموجب وهنا اكس بالسالب. تمام. طيب وبالتالي انا هنا كده انا محتاج في الامر معايا ان انا انزل لعند اخر قيمه تحت. وبالتالي طالما هتنزل لاخر قيمه تحت معاك يبقى ان انت محتاج ان انت تغير قيمه واي. طيب فهاجي اقول له هنا ان في احتمال، طبعا انا هلعب باستمرار، فهناخد الاول امر كنترول واختار فور ايفر ان انا هشتغل باستمرار، وفي احتمال يبقى الامر اف
ايه هو الاحتمال؟ ان عندي الواي بوزيشن لو نزلت لهنا، لو نزلت للاخر للارض كده، ايه اللي هيحصل؟ انا عاوزها ترجع تاني فوق، صح؟ وبالتالي ان انا ممكن ان هي تنزل للارض، فهاجي اقول له هنا من الاوبريتور عمليات، واقول له هنا لو اقل من، وادخل اقول انا بتكلم على الاحداث الصادي اللي هو ده، وهاجي هنا اقول له الواي بوزيشن، لو الواي بوزيشن اقل من سالب 180 او 170 زي ما انت عاوز، مفيش مشكله. تمام. طيب ايه اللي يحصل؟ اقول له كرر الاثنين دول، كرر دول، انا عاوزها ترجع، عاوزها تبدأ تشتغل من الإحداثيات من فوق، التفاحة تبدأ من فوق وتبدأ من النقطة العالية. تمام. طيب بس هل كده التفاحة هتنزل؟ لا. طب ليه مش هتنزل من هنا؟ لأن أنا ما قلت لهاش إن أنا عاوزك إن أنت كل شوية تبدأي تنزلي، وبالتالي أنا قلت لها أنت هيبقى مكانك في المكان الفلاني اللي هو المكان العالي. طيب بس انت قلت لي ولو وصلت للنهايه، طب هي من فوق لتحت اهي واقفه هنا، هي مش بتنزل، مش راضيه تنزل، ما بتتحركش لتحت، صح؟ طب اعمل ايه؟ هاجي هنا اقول لها من الموشن، اقول لها هنا انا عاوزك تغيري قيمه الواي اهو، طالما احنا اشتغلنا في الواي يبقى هنا في الفوريفر شينج واي بمقدار زي ما انت عاوز بقى، عاوزها حركه بص كده. طبعا انا لما اعملها بالموجب فهي التفاحه راح تطلع على فوق، لكن عاوزها تنزل لتحت، وبالتالي هنكتب سالب مثلا سالب 5، وبالتالي ان التفاحه بدات ايه؟ تنزلها. لو انت عاوز تسرع زود القيمه، يعني بدل ما هي سالب 5 خليها سالب 10. بص اول ما تنزل بتبدا تطلع واحده تانية، وهكذا وهكذا وهكذا. طب احنا هنسيبها سالب 5 اصلا عشان تبقى بس العمليه ايه؟ بسيطه شويه في الحركه بتاعتها. تمام كده؟ طيب بعد كده انا محتاج ان انا اقول له طيب هو ان انت عندك بقى احتمال ان هي تلمس البول السله، وانا شايف ان هي لما لمست السله قبل كده ما حصلش حاجه، ما خدتش نقط ولا حاجه. تمام. طيب هنيجي هنا في المشروع، وايش اقول له لما ابدا اشتغل؟ يبقى انا هتحكم في بس البول، لكن التفاحه كله وين كليك. هاجي اقول له اول ما اجي ابدا انا عاوز النقاط بتاعتي دايما تبقى من صفر، يبقى هاجي اقول له ست، وافتح الامر هنا واقول له النقاط بتساوي صفر. وطبعا احنا قلنا كده كده ان هو هيختفي والمده ديت، فمش لازم ان انا اكررها تاني. طيب وهلعب باستمرار، يبقى هيبقى فور ايفر، وهقول له ان انت عندك احتمال، يبقى قاعده اف. ايه هو الاحتمال؟ ان انا المس البول، يبقى هلمس، يبقى استشعار سensing، واختار الامر touching، بس افتح القائمة واختار الامر بول، من المنيو اختار الايه؟ البول. طيب لما يلمس البول ايه اللي يحصل؟ زي ما انت عاوز بقى، ممكن تقول له احسنت، ممكن تقول له برافو، ممكن تقول له اي حاجة. هناخد مثلا الامر اللي اسمه ساوند، واخليه اخد بلاي ساوند اللي هي بتاعت البوب ديت، شرمب اللي هو اكنه بياكل او بياكل التفاحة كده. وبعدين اقول له بعد لما تاكل انا عاوزك تضيف، او بعد الصوت، وممكن اقول له قبل الصوت ضيف لي النقطة الاول من الفاريبل، اقول له change my variable، وافتح الماي variable واقول له غير لي النقاط بمقدار 1 2 زي ما انت عاوز، واجي اقول له هنا الامرين الاساسيين بتاعه دول random position، واضيف ايه 180 كده. يبقى احنا خلصنا التفاحة الاولى. طبعا انا ممكن اعمل كليك يمين واختار دبليكيت عشان اكرر يبقى في اكتر من تفاحة، وممكن بس ان احنا نيجي في كل تفاحة من التفاح اللي احنا هنعمله مضاعفة، ان انا اجي في الحركة بتاعتها في اللي هو التناقص بتاعها، واخليها مثلا ديت سالب 7، ديت اخليها مثلا سالب 3 او سالب 2، عشان يبقى في حركة بطيئة او في حركة سريعة وهكذا. طيب هاخد كمان واحدة دبليكيت. بص كده معايا بقى هعمل ايه. هاجي هنا في الكاستمز في المظاهر، بدل ما اقعد اعمل رسام وكده، واجي افتح القائمة ديت واروح مختار اللون الاسود، واخد التفاحة البايظة ديت هسيب برضو الابيض ديت، لو انا عاوز تقفلها خالص مفيش مشكلة.
يبقى في انا اصبح عندي تفاحه سوداء. طيب خلي بالك ان انت لما بتعمل مضاعفه بينزل لك بالكود بتاعه. انا هاجي هنا اقول له انا عندي حاجه من اتنين ممكن اقولهم. انا ممكن اقول له لو لمست التفاحه السوداء خلي النقاط ديت بالسالب، يعني نقص نقطه. وممكن ان انا احط تحت هنا خط بحيث لو لمسها يبقى بالسالب. دي كلها هنبقى نعمله في مره ثانيه ان شاء الله، عشان مش اطول على حضراتكم في الفيديو ده. طيب انا كل اللي انا هعمله هروح جاي شايل ده كله، النقاط دي كلها، واجي هنا في اللوكس واقول له سي، او ممكن ان انا اعملها ساوند برضو مفيش مشكله، واكتب هنا واقول له جيم اوفر. جيم اوفر او انتهت اللعبه. طيب وبعد كده انت قلت لي هتتوقف لو هو لمس البول ديت السله، لمس التفاحه السوداء هتقف اللعبه. طيب يبقى هاجي هنا اقول له من الكنترول ستوب اول. تمام كده اللعبه بتاعتي عدد كده اشتغل باللعبه عادي مفيش اي مشكله. تبدا تقول لي طبعا الكلام بتاعها. هنيجي هنا مثلا في ابي عشان بس مش نقعد نطول كتير في الوقت. هاخد ثانيه فصلت عن ابي وخلاص، عشان ابي مش يبقى حتى ابي هتبقى ظاهره معانا بس مش مشكله. هنبدا اللعبه معانا اهيت. هنا طبعا لما بيجي يلمس اهوت التفاحه السوداء طبعا بيقع تفاح كتير، انت بتحاول تلتقط على قد ما تقدر التفاحه اللي تقدر تلتقطها. طيب هنيجي هنا كده نقف تحت التفاحه السوداء، لو لمست التفاحه جيم اوفر وقفت اللعبه خلاص خلصت الحكايه. تمام. طيب واحد هيقول لي بس التفاحه طلعت فوق، اقول له ديت عشان خاطر ترتيب البلوكس اللي انت عملته. انت قلت له خليه هيكتب جيم اوفر لمده ثانيتين وبعدين يعمل ستوب اوفر. انا كده اتوقفت التفاحه او اللعبه، هو اتوقفت وخلصت، كتب لي جيم اوفر والكلام ده كله، ووقفت اللعبه بناء على التعليمات اللي انا عاملها. طيب اتمنى اذا عجب حضراتكم الفيديو ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس ليصلك منا كل جديد، وانتظرونا في الحلقه الثانيه من التفاح والتعديل على المشروع. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.